الشناوي ودفاع النادي الاهلي بقى لهم ماتشين مش بيتفرجوا من ميامي، لا ولا بيتفرجوا حتى من الاستاد ولا قاعدين في المقصوره. دفاع الاهلي بالكامل بلا استثناءات بمحمد الشناوي بيتفرجوا على ماتشات الاهلي، سواء ماتش الاهلي وبالميراس او ماتش الاهلي وبورتو من هنا. يعني هم غالبا بيلعبوا في استاد القاهره، مش بيلعبوا في امريكا. يعني هم واقفين في استاد القاهره واحنا بنلعب من غير دفاع ومن غير جول. حسبي الله ونعم الوكيل. ما اقدرش اقول ان مفيش انعدام توفيق مش طبيعي، في انعدام توفيق مش طبيعي، مش في الماتش ده بس، في البطوله كلها طبعا، باستثناء الماتش اللي فات، لان الماتش اللي فات هي لعيبه الاهلي كلها لعبت في استاد القاهره، ده ما كانش الاهلي اللي بيلعب. ومحدش يقول لي الشوط الاول كان حلو، الشوط الاول كان شوط زي الزفت، ما عملتش هجمه، ما عملتش شوطه، ما عملتش اي حاجه تذكر. يعني ما عملتش اي حاجه تذكر. كان ماتش عقيم. الشوط الاول انت كنت بس بتلعب ند بند. يعني روح الفانيلا اللي كانت بتلعب، اللي هو انت عامل توازن في الملعب، لا بالميراس خطير ولا انت خطير، لكن الاثنين كانوا زفت. يعني الماتش كان زفت، الشوطين بقى بالنسبه لنا كانوا زفت.